كاين خلاف مع حاتم عمور في الحفل السعوديه؟ جاوبيني بحقيقه، جاوبيني بصراحه. غنجاوبك بصراحه. اول حاجة كنهدي ليه تحية خالصة من القلب وغاليه، لانه فنان عزيز عليا وبحال خويا الصغير، وكيبقى مغربي حامل مشعل وسفير الاغنية المغربيه. الصراحة حاتم كثرت ما عزيز عليا، كثرت ما نقدرش نتقلق عليه. c'est ça le problème، ما نقدرش نتقلق عليه، ما نقدرش. الخلل اللي كان هو انه ما احترمش الوقت فقط، ما غناش الاغنية ديالي، ما دار حتى شي حاجة من داكشي اللي كيتقال، داكشي كله غير كذوب. الحقيقة هو انه MBC عطاتنا ال live باش اننا غادي نفوتوا ال live كل واحد الساعة ديالو. السي عبد الوهاب الدكالي دوز الساعة ديالو نزل، السي فتاح كريني دوز الساعة ديالو نزل، ايوا الاستاذ حاتم دخل في الوقت ديالي، وليت انا بدل ما نطلع انا ساعة طلعت غير 30 دقيقة. فهنا عيب، عيب انك ما تحترمنيش وانا قبل منك وسابقاك وراه كيف ما كدير دابا نتايا راه غيجيو ناس من موراك وغيديروا لك نفس الشيء. يعني حاول تحترم اللي سبقوك والناس اللي في الفن، والاحترام راه واجب. الفن راه اخلاق، هو راه متخلق، ولكن ما عرفتش اش كيبقى عليه، ما عرفتش. وكنهدي لي تحية من هذا المنبر، انا ما ما هضرتيش معاه؟ ما.